اليوم راح اشوفكم عرس امي. عرس امك شلون؟ قول ابوها متوفي يعني وامها متزوجة. okay، بهاي الحالة خلونا نبلش ونشوف. قعدت من النوم، هاي القعدة بالذات دائما وبكل فيديو اكو وراها مصيبة. شلون هسه نشوف. سبحت، الله يطيح حظك، الله يطيح حظك يا الوسخة. ولك انتن ماكو مكان غير الحمام تاخذن بيه صورة. الحمام حتى تطب تسبح بيه تزيل الوسخ. لبست، بعد وين لبستي؟ بعدهن بالشرباي. خليت من عطري المفضل، ايه ام الوسخ، وتبخرت وخليت make up، فستاني كأنك فحماية، فستان اخت الوسطى. يما اسم الله الرحمن، هاي شلون تروح بيه هذا للعرس؟ وش هذا؟ مو فستان، مو فستان، فستان اختي الصغيرة. مامي يدمك مال وحدة طفلة شلون وانت اكبر منها؟ الذهب مال ام ابويا، باع الذهب، ومن هاي العلامة مال infinity، يعني حب لا نهاية. عمي بس طونا اياهن بالله وخلينا نكمل الفيديو. كيكة، قاعة، ما نعرف احنا، ما نعرف، ما شايفين قاعة. زوج امي وامي، شنو هاي؟ اختك الوسطانية وين؟